السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو هذا إن شاء الله غادي نقوم بشرح البياسة هذه. الفيديو الثاني ديالي الأولي كان على الكونتاكتور، دابا غادي نهضروا على رولي تيرميك أو ديجونكتور تيرميك. الرولي تيرميك الدور ديالها أنها كتبروتيجي الموتور كونتخ لي كور سيركوي وكونتخ لي سيرشارج. يعني الا تحرق الموتور نورمالمون كديكلونشي، و الى مثلا الموتور وقع عليه ان سورشارج كديكلونجي. نشرح لكم كيفاش كتخدم هاد الرولي تيرميك. نورمالمون كاين لونطري لي 3 فاز كيدخلوا من هنا، ولي سورتي كيكونوا من هنا. نورمال عندنا هنايا هادي هي الاي نومينال ديال الموتور. نورمالمون كنمشيو بلاك سينياليتيك ديال الموتور، من بعد غادي نعمل لكم واحد الفيديو للشرح ديال الموتور بلاك سينياليتيك وغنقراو ديك بلاك سينياليتيك شنو كتعني. هنايا كاين 2.5 حتى من 1.6 حتى 2.5 امبير. هي هادي هي كتكون مكتوبه عندنا حتى هنايا، ها هي فين هي. هادي كتعني الاي نومينال ديال الموتور، يعني كنمشيو لبلاك سينياليتيك وكنشوفوا الاي نومينال ديال الموتور وكنريغلو الرولي تيرميك عليها. يعني نورمالمون الموتور ملي غيكون خدام ب1.6 راه كتبقى مثلا كنتكيو عليها هيدا. ها هي دابا لي كونتاكت ديالها مجدودين، يعني كايز، يعني 380 غادي تقيسها تجبرها خارجه من هنا. اللي هنا هو اللي هنا في هاد ليطا هادي ومريقله على 1.6، وخصنا نكون الموتور حتى هو الانومينال ديالو 1.6. اون فوا كيوقع عليه ان سورشارج، نورمالمون ان سورشارج على الموتور لومبيراج ديالو كيطلع، يعني غيوصل لجوج، غيوصل لجوج ونص، يقدر يوصل 3، يقدر يوصل 6، الله اعلم، على حساب لا سورشارج اللي وقعت عليه. هي في ديك اللحظه هذيك كيجوز الكورون، كيطلع الكورون بزاف، كيجوز في وسط منا، كيجوز في وسط الرولي تيرميك. من بعد غادي ننزل لكم الديزاين ديالها، يعني الديسان ديالها كيشرحها كما هي من داخل. باش ميمكن ليش انا نفتحها هادي، فهمتي؟ لان غادي مبقاش صالحه هاديك الساعات. غنزل واحد كما قلت، هاد الرولي تيرميك غادي ننزل لكم واحد التصويره تفصيليه كتبينها من داخل كيفاش عامله وكيفاش كتخدم. المهم اللي كيريقلو على 1.6، ملي كديباسي 1.6 يعني جوج ونص حتى 3 د الامبير او كتار، هادي كديكلونشي الراسه، كتقطع الضوء على الموتور. وفي نفس الوقت كيكونوا عندنا هنا في هاد البارتي هادي كيكونوا عندنا دي اوكسيليير، كيمكن لهم يركبوا هنا، كيمكن لهم يركبوا في هاد الجهه هادي. الاوكسيليير كيجي كيلصق هنايا في ان او ان سي، وهنايا عاود كيجي ان او ان سي، جوج هنايا وجوج هنايا. كنا نستعملوهم كيركبوا هنايا في الجنب. هادوك بالنسبه للكوموند باش كيعطيونا باللي الرولي تيرميك ديكلونشي، يعني كتعطينا الارما. كما كتشوفوا هذا هو لوكسيليير اللي هضرت عليه انا، كيركب بالنسبه لهاد لي رولي تيرميك هاد النوع هذا، كيركب لهم هاد لوكسيليير هذا كيجي هنايا، كيركب في الجنب. هذا كيركب هنايا، عنده كرابا ديالو، كيركب ملي مثلا كنتكيو حنايا على الديجونكتور كيطلع، هذا كيتشد نورمالمون، هذا كيتشد وهذا كيتفتح، لان يعني فيها ان او ان سي، واحد اوبن واحد كلوز. كاين واحد نوع اخر ديال اوكسيليير كما قلت في الاول، كيجي كيركب هنايا في هاد البارتي هادي كنحيدو هاد البلاستيكه هادي وكنركبو هنايا الاوكسيليير. هذاك الاوكسيليير ما عنديش باش نشرح لكم به، نقدر ننزل لكم التصويره ديالو في الفيديو وعاد عرفوها كيفاش عامل. هذا ما كيبقى عندنا كاين هاد البارتي هادي عندها علاقه بالسيكوريتي. هادي بالنسبه لي تكنيسيان ملي كيجي يخدم في شي بارتي شي ارموار،
مثلا كتكون هادي هايده، كيوقف كيطيح الديجونكتور ديالو، كيجبد هاد البارتي هادي، كيحط هنا واحد القفل كيشدو باش ما يجي حتى شي واحد يدخل يتكي عليها يرجع يشعل، يعني باش كيبقى بروتيجي راسو. هنا في هاد البارتي هادي هنا كنعملو الريبيراج الخاص بالرولي تيرميك. يعني نورمالمون دائما كتكون زرقاء كيو ام شي حاجه، كيو ام واحد، كيو ام جوج، كيو ام شي حاجه. دائما كنرمزو الرولي تيرميك كنرمزو لها بكيو. كاين دي رولي تيرميك وحدين اخرين كيجيو شي هايده، ما عندهم شي الاون والاوف ستار ستوب، كيكون عندهم غير الريسيت باش كيمكننا نعملو الريسيت. الرولي ملي كديكلونشي كنعملو لها الريسيت. هادوك كيجيو كيركبو في كونتاكتور ديريكت، هادو ما كيركبوش في كونتاكتور. هادي كتركب هي الاوليه، من بعد كيخرج منها واحد 3 د الكابليس ديالها كيمشيو للكونتاكتور. ولكن اللي مهم هو هاد لومبيراج ديالها. كاينه اللي عاد جبرا فيها من 2.5 الفوق حتى 6 الامبير، كاينه من 4 الامبير، 10، كاينه من 10 16، كاينه مثلا من 16 25، كاينه حتى 40 الامبير. على حسب نتينا كتختار على حسب الموتور اللي عندك. هادشي اللي كاين، وشكرا للمتابعه ديالكم لهذا الفيديو. هذا كان باختصار واحد النظره تعريفيه على الرولي تيرميك. هي واحده من اهم لي كومبوزون اللي كنستعملوهم في لي زارموار الكتريك. شكرا للمتابعه ديالي، وشي جيم وشي كومونتير مزيان باش ان شاء الله نزيدو نكملو في هذا المجال هذا، ونفيدو الناس ونعاونوهم في الدومين هذا. شكرا للمتابعه ديالكم، الله يعاون.